هو فعلا لأول مرة في اليوتيوب فكرتنا النهاردة؟ أيوة، فكرة عجيبة غريبة تكاد تكون مريبة ومحدش عملها قبل كده. فخلونا نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. هنحتاج بقى قطعة خشب رفيعة سماكة 9 مللي، حاجة خفيفة بس قوية. وهنبدأ بقى بالمتر والمسطرة والقلم الرصاص والزاوية القايمة نرسم عليها التصميم بتاعنا. طب ايه المقاسات والتصميم فين؟ هنقول كل حاجة واحنا شغالين، ما تقلقوش. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. ده كده الشكل النهائي، المظلل هنقصه والغير مظلل هنستعمله. وقف بقى الفيديو ثواني كده وبص على المقاسات، لان الجزء ده هو اهم حاجة في فكرتنا النهاردة. تقدر بقى تستعمل المنشار اليدوي او الاركت او اي منشار عندك. انا عن نفسي هستعمل الاركت، فنبدأ بسم الله القص. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. تمام كده، قصيت الشكل وحلوة القصة كمان. نركن بقى المنشار ونمسك الجزء اللي قصيناه سلالم او درجات او مدرج، يعني فوق بعضه كده. اظن واضح الشكل. باستعمال بقى مسطرة النسخ واللصق هنعمل نسخة تانية. انتر. الله ينور، نسخة تانية طبق الاصل من الشكل اللي عملناه. بقى عندي قطعتين اهم بنفس ذات نفس المقاس. نيجي بقى لأول زتونة، والزتونة هي السر المخفي أو الخطوة المهمة. هنحتاج أي بنز أو قصافة ككتر مع رشاقة ملابس سلك أو أي سلك ناشف تلاقيه عندك. الأول نقص قطعة كده من الرشاقة، نقشرها من السلك. تمام. وهنقص بقى قطعة من السلك دي بطول 10 سنتي مثلا، وهنتنيها من النص بالشكل ده كده، حرف يو بس طويل شوية. بعد سنتي تقريبا هتني طرف حرف اليو بالشكل ده كده، وبعد التانية ده بسنتي برضو او 12 ملي مثلا هتني مرة كمان. ده كده الشكل الاساسي او اللاعب الخفي في فكرتنا النهاردة. ركزوا كويس معاه، ولو حد لقاله بديل او عرف يعمل شكل تاني يبقى يبعت لنا ويقول لنا عملها ازاي، يمكن فكرته تكون احسن واسهل. وبنفس الطريقة هنعمل كمية بقى من الاشكال دي ضعف عدد المواسير. مواسير؟ ايوه، ما انا هحتاج مواسير اكيد. اي بقى مواسير تلاقيها. انا لقيت عندي كام سبليونة كده حديد بالغلاف بتاعهم حلوين قوي، ومش عايز اعقدكم، بس اصعب حاجة في فكرة النهاردة هي المواسير. ازاي تلاقي مواسير رفيعة جدا وفي نفس الوقت متينة، ويكون طولها بقى حسب مزاجك. انا حاسبها متر زي ما هي، وعلى هذا الاساس عملت باقي القياسات. فتقدر بقى انت تجيب مواسير بالطول اللي تشوفه مناسب وعلى اساسه ترسم تصميمك. نجيب بقى المدرجين الخشب مع المشابك السلك والشنيور ببنطة 3 مللي، نفس سمك السلك تقريبا. وهنبدأ بقى نركب المشابك في طرف المدرج الخشب هنا كده. هنعمل ثقبين وندخلها بحيث ايه بقى. خلينا الاول نعمل الثقوب وبعدين هقول لك الحيث ايه بقى. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. تمام كده. ندخل طرفين المشبك، ايوه بالشكل ده كده، بحيث بقى ان المسافة دي تكون على مقاس سمك الماسورة اللي هستعملها، والجزء التاني من المشبك برضو يكون على مقاس الماسورة. ممكن بقى نبقى نستعدلها شوية لو فيها ميل، يعني ده شغل تقفيل بسيط. مهم ان حركة الماسورة تكون سلسة بالطريقة اللي قدامكم دي، والمشبك يكون على قدها مش اكبر ولا اصغر. ممكن كمان لضمان الثبات يعني ندي المشبك ده دقتين على الخشب، هيعمل لي علام في الخشب، بحيث لما نقط السوبر جلو وبعدين المسرع المشبك هيشبك فعلا في الخشب ويمسك بقوة. ايوه كده الماسورة هتبقى داخلة في المشبك لما يكون المنشر مفتوح، ولما نيجي نقفله الماسورة هتدخل في الجزء القائم من المشبك. وبنفس بقى الطريقة هنلزق مشابك على ال6 درجات الخشب. تمام كده، لزقت المشابك على اطراف المدرج. شغل فاخر من الاخر. وهستنى بقى اقتراحاتكم لبدائل المشبك. الماسورة بقت تدخل وتتحرك في المشبك بمنتهى السلاسة والأربعة والخمسة. نكمل. الماسورة
لازم طرفها يكون في طبة مثلا او اي حاجة تمنع خروجه من مكانه اللي هو المشبك يعني. فانا هستعمل صواميل عادية جدا هتدخل حشر في طرف الماسورة مع نقطة سوبر جلو هتثبت في مكانها. أستغفر الله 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 أستغفر الله. والناحية التانية برضه هنركب فيها صامولة بس مش دلوقتي، بعد التقفيل. قطعة خشب بقى بس المرة دي أسمك شوية، طول متر وتكون 15 أو 18 ملي، عشان دي اللي هتشيل الليلة. يعني الجزء ده متحرك فلازم يبقى خفيف، إنما الظهر يكون محمل عشان هيشيل الوزن. احنا قاصين المدرج ده 11 سنتي، فالظهر خليته 11 سنتي و2 ملي مثلا، هبابة صغيرة مش أكتر. وهركب بقى المدرجات عليه باستعمال مفصلتين صغيرين. هركبهم الأول في المدرج، وبعد كده هبقى اركبهم في الظهر. كده المدرج بقى يتفتح ويتقفل بسهولة. وكمان ركبت الناحية التانية والمدرجين بقوا يتفتحوا ويتقفلوا من غير ما يلمسوا بعض. بجيب بقى المواسير وابدأ ادخلهم في مكانهم، كل ماسورة في مشبكين قصاد بعض. وبعدين بربط بقى الصواميل في أطراف المواسير مع السوبر جلو عشان الثبات. تمام جدا، كده الحركة ابتدت تبان اهي، أو إن المكنة هتطلع قماش. سدايب بقى 5 سنتي في طول 1.10 متر، هنحط واحدة فوق وواحدة تحت، وهنثبتهم بقى في الظهر بالغرة والمسامير البورما أو المسامير اللي تلاقيها عندك اشتغل بيها. بعد بقى ما قفلنا السدابتين نعمل الغطا، والغطا هيكون فيه الزتونة التانية، ودي برضو مهم جدا وهشرحها لكم بالتفصيل. قطعتين خشب 9 ملي 11 سنتي في 55 سنتي تقريبا، عشان يعملوا لي شكل ضرفتين، بحيث بقى ايه ان لما اجي افتح الضرف دي يكون اطراف المواسير لمسة او قريبة جدا من الضرفة، لان الغطا ده هو اللي هيمنع تغيير اماكن المواسير اثناء حركة الفتح والقفل. فحتى لو المواسير اتحركت الغطا هيرتبهم تاني لنفس الاماكن بتاعتهم، وده لان مكان قفله وفتحه قريب من الاطراف. وطبعا الكلام ده هيحصل على الطرفين، فلو الغطا مش موجود اكيد مع القفل والفتح المواسير هتتحرك من مكانها حركه طايشه مش محسوبه، لكن الغطيان هتجمع المواسير لمكانها. وبرضه لازم الضرف تكون قطعه واحده عشان ما يكونش فيه اي موانع تقابل المواسير. وانا شخصيا هركبها بطريقه سهله جدا، يعني هشوف مكانها المناسب فين واضرب له مسمار من فوق ومسمار من تحت، يعني حركه سهله وبسيطه وما فيهاش اي تعقيدات غير بس ظبطه المكان. فبختار الوش المناسب واحط الضرفه مكانها، اضرب مسمار من فوق، اقلب واضرب مسمار من تحت، بحيث بقى الضرفه لما تتفتح توصل لظهر المنشر وتصطدم بيه. دي حاجه ما فيهاش مقاسات ولا شرح، انت بقى وشطارتك ومهارتك، انا مش هطول اكتر من كده. طبعا الفتح والقفل لسه غلس شويه، عشان كده هستعمل اي بنطه كبيره في اني اعمل ثقبين. تقدر تعمل مقبضين او سلكتين حتى، المهم تقدر تفتح وتقفل بسهوله. حته بقى احترافيه او فزلوكه سيكا، وهي اننا هنركب قطعه خشب صغنونه خالص تبقى مصد للضرف عشان لما تقفل تبقى على نفس سواء الاجناب. ما كنتش هعملها، ولما عملتها ما كنتش هصورها، ولما صورتها ما كنتش هزعلكم. بسيطه يعني، احنا اخوات في بعض، لكن قلت اوريكم كل حاجه. بعد كده بقى مسمارين وفشارين وعلقت المنشر في الحيطه. بصراحه حجمه ما يقولش ابدا ان ده هيتحول. بفتح الضرف تمام، نشد بقى المدرج من تحت، هيتسحب معانا ويفرد كل المواسير. حركة فرد المواسير دي خطيرة جدا، وحاولت أعرف مين اللي اخترع الفكرة عشان نشكره وندي الحق لأصحابه، لكني فشلت. الرف اتحول لمنشر سداسي الأحبال، حاجة مناسبة بقى للأماكن الصغيرة، البلكونات الضيقة، حتى لو في المطبخ جنب الغسالة أو المجفف. هو مش قوي قوي طبعا للغسيل العادي بتاعنا، إنما هيشيل شوية غسيل على قد حجمه، ولو نديله بقى لون أبيض أو حاجة مناسبة للمكان والديكور هيبقى تحفة. ولما مش بحتاجه
بنرجع المدرجات مكانها، هتقفل المواسير وترتبهم فوق بعض وجوه البرواز، ويبقفل الضرفتين بيختفي المنشر. الفكرة الأصلية للمنشر ده بيسموها المنشر السحري، وبيعملوه من الصاج، أسهل طبعا في الزتونة بتاعة المشابك السلك. اللي عنده أي اقتراحات أو أفكار تانية عن المشابك السلك أو المواسير يبعتها لي، وهنعمل له بيها بوست مخصوص باسمه في المنتدى بتاعنا على اليوتيوب وعلى الجروب في الفيسبوك. وانتوا عارفين احنا مش بنطلب منكم الاشتراك في القناة إلا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وإن شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.